بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم شباب في فيديو جديدة. باش نحكيو اليوم على ال dictionnaire. Dictionnaire هما عبارة على collection ماهيش ordonnée، تتبدل و indexed. نشوفوها باش indexed خاطر ماهيش indexed بالارقام. فال dictionnaire نعبرو عليها بال les deux accolades. OK، donc نجي هذه variable dic نتاعي، donc ن exécuter ال type نتاع dic باش يكون dictionnaire. فما built-in function اللي هي dict نجم نخدمها. Donc هوني هذايا ال set نتاعنا، هذايا عملنا set لهنا الحقيقة. باهي، تو نشوفوا الفرق ما بين ال set وال dictionnaire، خاطر حتى ال set كيما نشوفوا معمولة بال accolades يتسميو بال anglais curly brackets. باهي، ال set نتاعنا كيما نشوفوا نحطوا طول ال values، par contre ال dictionnaire نحطوا l'index اللي هو باش يكون key ونحطوا value. معناها l'index مش كيما ال liste هو ارقام، l'index هوني هو ال keys نتاعنا. متفاهمين؟ Donc ال type نتاع my dictionnaire باش يكون dictionnaire. Par exemple انا كان نحب l'élément الاول كيفاش نعيط له؟ كان جيت في ال liste راني قلت له عيط له ب numéro 0 بما انه l'élément الاول، اما انا تو في dictionnaire donc باش نعيط له my dict car 1 تخرج لي اودي. نجم كيف كيف نعمل boucle على ال dictionnaire هذايا، تسمى بال anglais loop، باش خرج لي car 1، car 2، car 3. هذايا خرج لي شنيا لهنا؟ خرج لي ال keys. Par contre انا كان نحب ال values نقول له point values، يخرج لي les valeurs Audi، BMW، Mercedes Benz. اكتب لنا في ال commentaire شنو هي احسن كرهبة عندك ولا شنو هي الكرهبة اللي تحب تشريها. هوني ال items يخرج لي زوز، يخرج لي ال key وال value. هوني كي نحب نزيد élément اش نعمل؟ نكتب ال key متاعي ونكتب اسم الكرهبة، فهمت؟ اللي هو هوني زادنا ال car 4 Audi 2.0. كان par exemple نعمل my dict car 1 يساوي مصر هذايا الكرهبة هذي، ولا منعرفش كرهبة ولا مش كرهبة. المفيد شنو باش يصير حسب رايكم؟ شوفوا مع بعضنا باش نلقى ال valeur اللي ديما تبدلت. متفاهمين؟ باهي، شفنا ال dictionnaire، توا nested dictionary. باهي، هوني انا عندي car 1 modèle Mercedes 1960، car الثانية 1970، 1980. متفاهمين؟ Donc توا باش نحكيو كيما قلنا عن nested dictionary. Donc عندي هوني انا ال car type. Donc باش نجي نعمل جيت car 1 عطيتها ال car modèle الكل هذايا، ال car الثاني عطيتها ال car modèle هذي، وال car الثالث عطيتها ال car modèle هذي. نجي انا هوني ن afficher نلقى عندي ليستا في وسط ليستا. Donc réellement كي نحب نشوف ال contenu هذايا باش نعيط بال key الاول، وكي نحب نشوف ال contenu الداخلاني بالكل اللي هو ال value هذا باش نعيط لل key الاول وال key الثاني باش نكون spécifique اكثر. Donc هذوما les dictionnaires تقول لي مهمتهم شنو يا هشام؟ كي باش نخدموا بال MongoDB، ال MongoDB style هذايا عنده style key و value، فهمت؟ Donc ماذا بينا نفهموا les dictionnaires باش نلقاو اريحيه كي نخدموا بيهم. Donc هذا كان في فيديو صغرون يفصل les dictionnaires، ان شاء الله يكون واضح. حطونا في التعليقات كان عجبكم، اعطيونا رايكم، اش تحبوا تزيدوا تعرفوا اكثر على les dictionnaires. كالعاده اشتراك، فعلوا الجرس، ما نوصيكمش على ال j'aime، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.